الرئيس ترامب يلغي معونات خارجية بقيمة تصل إلى 4.9 مليار دولار دون الرجوع للكونغرس. ايه اللي بيحصل؟ في معونات خارجية كان وافق عليها الكونغرس اوريدي، وكانت المفروض مخصصة لعدة حاجات زي مشاريع وزارة الخارجية وحاجات تانية مختلفة. الحاجات ديت مرت قانونيا من خلال الكونغرس، وطبعا بقى واجب تنفيذها. الرئيس دونالد ترامب استخدم آلية نادرة ما بتستخدمش كتير اسمها باكيت ريسيشن. الآلية دي تسمح ليه ان هو يوقف المعونات ديت لمدة 45 يوم، ولأن السنة المالية قربت تخلص فالكونجرس مش هيلحق يعمل أي حاجة ليها، وبالتالي الفلوس ديت خلاص كده مش هتطلع. بمجرد انتهاء السنة المالية فخلاص الفلوس ديت بتاعت السنة انتهت ومش هتطلع خلاص. الآلية دي اتعملت في قانون سنة 74، وأول حد استخدمها كان الرئيس جيمي كارتر سنة 77، وهي بتشكل أزمة حقيقية لأن هي بتلغي الدور الدستوري للكونغرس وبتتدخل في سلطاته. تلغي مبدأ طبعا checks and balances أو توزيع السلطات، ودوت طبعا حاجة مش كويسة. أعضاء الكونغرس من الحزبين مش عاجبهم الموضوع دوت. طبعا الموضوع هيضر بمشاريع كتيرة كانت منتظرة الدعم دوت ومنتظرة الفلوس ديت، ولكن ده اللي حصل. شاركونا برأيكم عن الموضوع. تحياتي للجميع. لؤي العاصي من نيوجيرسي، مع السلامة.